يسعد لي اوقاتكم من وين ما كنتوا عم بتتابعوني. اليوم انا بمشوار كتير حلو. شوفوا القلب ما احلى. اول شيء انا اليوم بكافيه مود. اليوم عيد ميلادي، طبعا غير كل سنة، أنا كل سنة بظبطه بالبيت وبعزم الأصحاب لعندي. هالمرة حبيت يكون الأجواء برا البيت، فاتفقت مع كافيه مود إنه حيكون العيد ميلاد هون. فشوفوا كيف حضروا لي وكيف زبطوا لي الأجواء. شوفوا قد إيه حلوة، شوفوا قد إيه الأجواء بتجنن. رح أقرب لكم أكثر. شوفوا القعدة قد إيه حلوة وقد إيه بتجنن. هيدي كلها بمناسبة عيد ميلادي. اكتبوا لي تحت بال comment happy birthday to you، وانا بحبكم كثير وبكبر بدعمكم. واليوم ما رح اقول لكم حطوا لي like و share و subscribe، لانه انتم اكيد رح يخطر لكم وما رح تنغصوني بهيدي المناسبة. بحبكم كثير، رح شارككم باجوائي خطوة بخطوة، بس تابعوا الفيديو للنهاية. Bye. هلا اول شيء حورجيكم طلة الكافيه. شوفوا هلا هون شلال واسمعوا الصوت. هلا هالمرة ما راح احكي وسمعكم صوت الشلال. شوفوا قد ايه حلو، قد ايه الصوت بجنن. هلا اذا الواحد شرب فنجان قهوة وارجيلة غير شكل. هلا حارجع اورجيكم اجواء العيد الميلاد وورجيكم التزيين، وتعطوني رايكم بال comment. هلا رفقاتي اجوا، فرح تسمعوا اصوات رفقاتي وراح تسمعوا صوتي انا وعم بشرح لكم وبورجيكم اجواء العيد الميلاد. شوفوا هالمرة ذهبي وابيض، تمام، مع انه قالب الكيك ابيض واسود، بس كتير الذهبي مع هيك الوان بيكسر لون وبيطلع حاجات رهيبة. اذا وصلتوا لهون ما تنسوا تحطوا لي like. حورجيكم شو لابسة. شوفوا ال orange، شايفين؟ انطروا بس انا ما عم بقدر بصور لكم منيح لانه في خلق، وانتم بتعرفوا انه انا ما بطالع وجوه. تمام، شايفين؟ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. وبعد ما صار ليل، شوفوا الاجواء قد صارت حلوة. نحن طلبنا انه ما تكون الاضاءة قوية، انا بحب الاجواء الرايقه، فهيك هيدي طلت الزينة مع الاجواء والحاجات. بصوا بصوا كتير حلو. هلا بعد هالاجواء ايش بدها؟ بدها نفس ارجيله على العالم. شوفوا حتى الارجيله ذهبي، مناسبة مع ديكور واجواء العيد الميلاد. بصوا انا بارجل ليدي بالفترة الاخيرة، صايرة عم بارجل ليدي. انتو بتعرفوا انه انا بارجل حامض ونعنع، بس الليدي هالمرة غير شكل جد. اذا في عندكم معسل ليدي جربوه وجد ما بتندموا. صار وقت الارجيله، صار وقت الرواق. بحب اشكر كافيه مود على الخدمة اللي بتجنن، وبحب اشكرهم على القعدة اللي كتير حلوة وكتير رايقة، على الزينة اللي كتير بتجنن اللي عملوها لعيد ميلادي. شكرا كتير كتير كتير. ومثل ما قلت لكم وصلنا نحن هون لنهاية الفيديو، فإن شاء الله تكونوا انبسطتوا بالأجواء اللي أنا قدمتها. فحبيت تكون نهاية الفيديو بالأجواء اللي بالكافيه هون. شوفوا ما أحلاها. طبعا هدول الأراجيل اللي نحن أرجلناها طبعا اختصروهم، كان في مليان كتير. فالأجواء كانت كتير حلوة وأنا كتير انبسطت. مثل كل سنة الأجواء العيد ميلاد اللي أنا بعملها بتجنن. إذا وصلتوا لهون ما تنسوا تحطوا لي like، share، subscribe لحتى تكونوا جزء من عيلتي اللي كتير بحبها على يوتيوب. وهلأ رح أورجيكم هيك لقطات صغيرة من إطلالة الكافيه. شوفوا قد إيه حلوة، شوفوا هيك فتح خالص، كتير الأجواء حلوة. وهلأ وصلت لنهاية الفيديو، بحب لكم bye.